قاعدين ما عم نعرف نرتاح. زعجينك خيي؟ روحني. Sorry. يي شو هيدا؟ منين اجوا هول؟ ليه عم تحكي هيك انا فجأة؟ ما بعرف. ايه. يي شو هيدا؟ قشري؟ Oh my gosh. يا الله، please نفض لي اياهم. حو حو. You have another friend also? لك سيمون. I can't free him. ليزا. Yes حبيبي. ليزا. Yes حبيبي. بدي مين عم يضحك؟ What do you mean? You want me to take care of him? ايه something like it. مظبوط هيك. مظبوط. What do you want me to take care of him? هيك مع اللهجة. خي ليش ما بدي Then اقول؟ we go to eat. ايه we'll go to eat. Adel. Yes. I saw you jaxes. يا حبيبي قلبي. What? سمعت شو قالت؟ What? تفضل. بجرك. نعم. هلا منين جبتوا لنا اياها بجرك؟ نعيم قال لي اياها. الله لا يعطيك العافية. بجرك. نعم. يلا ready. عم يضحك. يا الله. يلا عاد نروح قول. بجرك. نعم. شو؟ نعم. تواطؤ بينك وبينه. من اي نوع تواطؤ؟ طيب مع مين؟ زرتنا بباتل ياك. طيب ما نسكر. لا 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 لا. شو هالتبليشة؟ الله. شو هالتبليشة؟ سلامتك من الآه. صار لي دهر ناطر هاللحظة انه نختلي سوا انا وياك. غشينا. وان يكن. طلع لك اياها. نعم. هيدا حبيبي. هو حبيبي عشيق. عشيقة. عشيق. عشيق. فكرني ايدك عني، ايدك عني. عم تضحك. ها؟ عشيقته عم بتخوني يا خاين. يا خاين، أردتها حربا فلتكن. أردتها؟ هو أنا أردتها. 25000 دولار. ايه عم جن. 30000 دولار. 30000 دولار. شو عم بتجنن؟ لك تعال اقول لك لهون العمى بقلبك عمي، قرب لقلك. يلا اشلح. لك ايدي. شو في؟ شو اشبك؟ شو بك؟ لك انت شو بك؟ لك شو عم تعمل حياتي؟ لحظة بعد في شوي. لك يا مروان شو هاي؟ ولي شو عم تعمل؟ لمروان وحياة الله ضحكتك واصلة لهون. مروان عم تضحك شرعي. مين اجى هلا؟ حياتي هيدا ادجار خيا هدى. رولا انت ضحكاني قبل ما انا فوت، الله يوفقك. ما تكذب. يا الله على هالجملة. ضهر. يلا. هي في شيء ينطر شوي. ساعدنا عليه. تعي تنشوفه. هلا هلا 5 دقايق يمكن. يمشي. وعم تضحك كمان بس. الرجال ما بترجع بكلامها، فوت ما عندي لهون. مزبوط معه حق. خلص. هي شو مزبوط؟ لا خلص فوتوا على الدورة بقى. تفضل. خلص خلص بقى، خلص ايدك، خلص بقى. خلص. كيف بدي احسب انا هلا على الشمعة؟ لما حدا بيقعد على الشمعة ها؟ يعني الدنيا كلها وثايق. شو مقهورة. مقهورة فظيعة ما صارت معودة عليه. كاركترين فاتوا ببعض. فافا؟ نعم جدي. كش عم يضحك. عم يضحك. ركب المؤامرة. يلا. شو قصتكم ساكتين لا كلمة ولا تنتين من وقت اللي فتت مثل كأنه في حدا ميت؟ فافا؟ نعم جدي. انا طلعت على راسك. لكن انت بتشتغل مش insurance؟ يعني انت insurance؟ كان دقوا اصابعنا ببعض. insurance insurance. يلا رح اطفيك. لك عم نحزق يا رورو. لك ما هو حلوين هول، ما بيحق حلوين ناصي. طيب okay. بين اصابيعه الوقع. يعطيك العافية. اهلا، الله يعافيك. اهلا. بلا بلا هو دوره اليوم. اليوم دورة بعد لحظة. 2 4 جمعة. وإذا عم بتشتي شو أنت من سكر خايف ما تدوب إذا نقطت عليك؟ لك لا، شو عم بتشارع؟ طب خلص هلا شو عم بتشارع؟ وحيد الله بعد كلمتين بعمل حالي وبظهر من بيتها. لحظة لحظة، أنت إذا مش رح تعرف تنصبيها، أنا ماني مضطر أسمع بهدلات من صاحبك. عم تبردوا؟ والله برد كثير يا عمي أبو رياض، قد ما بدك. ايه ايه. صار بدك هلا قريبا عندك شيء؟ هيدي ما شايفتها هالشجرة وين، من وين جايبها مروان؟ ما هيدي لاطشها من الشجرة الكبيرة اللي تحت، من عند أبو ريمون اللي تحت. خالع اثنين بوالين؟ هالقد كل بالون هلا. ايه ايه زايدهم مبين. معقول راسك؟ شو بك؟ ايوه انا عاوز انتاج. ايوه قلت له انا عاوز انتاج، قام فهمني غلط. وحركة الايد اللي عملتها. ابي انشهر معه. بقيتهم هون، بقيتهم هون. شيء. اوعى اوعى ليه؟ اوعي اوعي. بشو بدك تسمع؟ طبلة. بطبلة دايمتك انت عم تروح؟ عم ينكت، عم ينكت. قلبك عليها هلا، خدي غراضي. شو خصك انت بتنام بتختي؟ هلا بنسرب؟ عم تضحك؟ عم تضحك. ما تنتنوا ريحني منه. يلعن. عم قال هو عم يموت. عفوا ما تواخذنا مسكر عليك. عفوا ما تواخذنا مسكر علي، هيدي هيك يعني عادي. انا فايت بالجو كثير. طب انت لزق لي ورقة على ظهري مكتوب هيدا حمار، مدري انا حمار، انا حمار، انا حمار، لزق لي اياها. مش جilbert حاطط لك اياها؟ بلا مين حتى وقتها؟ لا ما عاد، لا ما عاد. لا وايدي عم تحاول تحاورك على وجهه. لا مين عم يحضر حاله. لك لا ما عاد، ما مش جilbert حطها. لمين حطها وقتها؟ عم لوح لك، عم بسنة. انا حمار حاطط لي، كان حاطط لي، تعال قولي يا عمي طول بالك، روح. رجعوا. يا حبيبي ضربتك سيارة. رولا. ايه ضربتك سيارة. لا اخذتينا. شو بدك تموت على الطريق؟ اتركيني موت، اتركيني موت وما تاخذي. ما بيصير، بدك تتغدى معنا، بدنا نتغدى اذا هلا هلا وقت الغداء عم تتغدى. الله لا يوفقك، نحن ما بناكل حكيم، صايمين. الله لا يعطيك عافية. عم تاكل عكش كلينكس وتبكي. قصبة شو؟ لقيتها نكشت الدنيا. لقيتها. يا ساتر. هلا بشوف شو بعمل. شو قال؟ خبرنا القصة كلها. كان بالطوارئ، نقلوه على الغرفة 309 وعم بيقول حكيم انه لازم عم يهز براسه. موافق. مزبوط. انه مزبوطة الجملة حرفيا. جميل أنور فؤاد عمل حادث وفات. ما عم بعمل شيء، ناطر تخلص. واخواتك وينهم بخضم هالمومعة المعركة؟ Sorry. ندايتني خيي؟ كفاهم ترهات. ترهات. حديثك درر. حان الوقت انه نضعهم عند حدهم وندمرهم. مش معقول شكلك اصلا مش انت اطلع، عم جرب فكر بالجملة. ما بتقولي اللي بدك. اذا طلعت فيك رح تضحك، عم جرب ما تطلع. ما فيك تقولي اللي بدك اياه. عم تضحك. ما فيك تقولي. عم بتهدديه؟ ايه عم هددكن انتو الاثنين. انا بكره القهوة مع الهيل. آي دخيلكم رح موت، رح موت. اخ اخ شو مدعوس اخ. ليش تبوسني في عيني دلو؟ اهلا. اهلا عباس. لك عندي مراجعة. بدك تفوت لعندي؟ لا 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 عباس لحظة صغيرة. عطا ايده. عطا ايده، عطا ايده انت. ما بتستاهل يا نعيم الا كل خير، فقد ذاكرته. مسح لك اياها؟ شو هي؟ مش عارف شو صار؟ شو هالذاكرة اللي راحت بخرية حمامي ها؟ مدام نحن عنا شيء تاني. مدام عنا شيء تاني نحن بالشركة. انت وين رايح انت؟ على البيت. على البيت مين؟ انت لوين رايح انت؟ حكينا يحكوا. طب ما فوت ريح جوا. مزبوط. ايه عندي جوا انا كمان شيء. يي حرام. مزبوط في اوضة. ايه في اوضة، بيت بلا اوضة على اساس. خلص بتقطع، ما حدا بينتبه. خلص قطعت، نحن ملوك التمثيل. عم تضربني؟ حلوين. قومي ما تكذبي انك غاطت على قلبك. وين كنت امبارح؟ كنت عن شوقي. كذاب. غطى على قلبه من شده. شو بك؟ Sorry. 500. هو عم يرجع. مخرج ما على اساس يضربني هيك ويرجع. حبيبي يا بابا. حبيبتي يا بابا. بابا ما تعمل فينا هيك. كلكم هون؟ كلنا. كلنا. لك يا عم حش الضحك انت. صحة صحة. ما بنخلص هيك. بابا بابا. نعيم. طب عم تعمل هو حبيبي بابا بابا بابا. انا الوحيد اللي كبيتني بالجبل يا بابا. الا ما قلت، الا ما قلت له يا بابا يا بابا يا هذا بابا. البحر، هذا اخذ البحر. انا زتني بالجبل. اي اي شو يا حفو؟ اي اي حفو. نزلت عنده؟ نزلت عملت فحص بأمه. فحص شو؟ Yes yes. انت شو خصك فيه؟ لا هيدي قلمي، هيدي قلمي ضنايا. ضنايا؟ هيدي قلمي بحبه من انا وصغير. قلمي ضنايا. صار زمان مش شايفه. طلع النقع طلع. طليتوا او ليه طليتوا مني هول مني؟ ليك ليه ناطرك وليه خلصنا منه ونزال بقى، خلصنا بدي خسرك هلا. عم تضحك بكير. حلو. تعال افتح، ما عم تسمع الباب عم بدق. نعم. ليك انا بعيط لك نعيم كأنه عم بيسمع الباب عم بدق. نعم. شو؟ شو؟ ما سمعت الباب عم بدق ولا انا سمعته للباب طرشة؟ وانت ما سمعتيه للباب؟ دعارة وقمار حبيبي، تفضل. دعارة وقمار؟ وليه عليك شو مخبى بثيابك؟ ما كنت بعرفك بالاخلاق. فريد؟ وليه فريد؟ شو عيد يا خيي عيد. وجيه لا تحكي. على كل حال، والآن ننتقل إلى باقي النشرة. بيضتين لحالك هيك ليه؟ العمى بقلبك عمى خيك. شو عم تضحك؟ ما في شيء عم بيعجبني بتياب. ما احلى احلى، بتعرف انه بعد 5 ما بشتغل لحدا. أنا مرتك، انا مرتك. ان يكن. كل واحد فيك بدي اقولها. ولا مرتك، انا مرتك. ان يكن. بدك تاخذ مني 100 دولار؟ شو في؟ ولا مرتك انا. ان يكن. بدها يومين ثلاثة وبتنحل. بعده بيتكم، بعده بيتكم على سان كلو؟ بعده ايه؟ ايه؟ سان كلو؟ وقتها اكلتهم الكوليرا والجرادين؟ ايه الجرادين؟ الجرادين ما اجت ايدك الا علي؟ عفيف صهري عم تضحك رولا. عم بحكي مع عمي نجيب، انت ما تحكي. عفيف عديلي. نجيب عمي. ايه عفيف صهري. نجيب بابا احكي. بس عفيف صهري رنا بنتي نجيب. قطبة بخفية؟ بخفية. عم يعمل لها ايكو. بخفية بخفية. لانه شو جاب طز لمرحبا؟ مين طز من مرحبا؟ عم يحكي معك يا، عم يحكي معك، انتبه. ما عم بحكي معه. لك ما عم بحكي معه. مع مين عم بحكي معك انت. كم مرة صرت لحد هلا مقاطعنا وقاعد عم تسأل نحن وعم نحكي، ما نحن مجتمعين. من بين الاجرين ولا شايفه. شايف. انت هلا بدك تهتم لي بشؤون الموظفين. اضربوا دودو. عم بفسخ اثنين ولا مامي. خرجك مسيو. عم طالوني فيها. ها شو هذا ابنك بوكسير؟ شفت؟ لاقيني برا ولا؟ بوكسير فظيعة، بوكسير. برافو دودو، برافو دودو. هذا ال CV تبعك؟ ايدو مطرح ما بدك، انا برجع بشوفه بعدين على رواق بنظفهم برجع. ايدو مطرح ما بدك، انا برجع بشوفه على رواق بعدين. شو ايدو؟ ايدو هون على الزاوية. عم بتضحك علي بوجهي، مش عم بشوف عرب. اهلا وسهلا فيك. شو عم برجع بشوفه على رواق. تفضل. معقول هذا اللي عم بقراه؟ شو خير؟ ما في قبض اليوم. عالم. تفضل. هلا شو بعد شوي بيقول لي ما فهمت، ها ما فهمت شيء. عم بيقطش. ليكي انا ما لحقت امن لك الاغراض كلهم، انت بس قولي لي شو النواقص. ما تطول كثير الله لا يخليك. نعم نعم لا نعم. شو؟ شو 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 قلت لي؟ انه ليش حنان بالذات مش غيرها؟ ليش هي؟ ليش؟ كل تساؤلاتكم. حنان. حبيبي انتوا بتعملوا هون bikini night؟ ليك انا هون ما بعمل عندي، بس اذا بدك بعطيك هلا ال carte تبع ريما. سيمون حبيبي. ايه حبيبي. يعني كيف؟ طب انا اعمل ايه؟ ليك مع الشوارع مثل البطة. مش معقول. سيمون حبيبي. ايه حبيبي. قولها مرة معك. ايه حبيبي. سيمون حبيبي. ايه حبيبي. ليك تقبلني؟ هاي درسي ولا؟ شو؟ رح تنطلق هلا. اي لحظة، cut cut cut. عمل ايه ضرب هيدا cut؟ cut cut. في كف؟ ليه ليه؟ بالمشهد بالمشهد صوري. ايه cut cut. شو هيدا؟ شو صار؟ هذا ليش فات طرق كف؟ يا عادل. فات مع وجهه. Are you ready baby? Are you ready? عباس انت من هونيك عم تضحك. بسام. سمير. سلوى. طلع فيها بسام. لحظة رولا عم تضحك يا اخي. جهاد وين؟ طلع الصوت. بس انا اللي سألت جهاد وين؟ إن يكن وانا من حقي اتساءل وين جهاد. شو؟ حط ايدك معي كمان، مش عم بقدر اغلط اجري. وين ما نسيتول؟ يلا. انا بقلبك انت. ها؟ وانت كمان عم تعشى. انا شو ساخنة؟ شو يا غالي؟ شي بطرطق له عصفور. يلا. ما قال لي اعطينا 5 ثواني يا عمي. تصبح على خير سمير، تصبح على خير بسام، تصبح على خير سمير. شو بك؟ تصبح على خير سمير، تصبح على خير بس. شو خصني انا؟ تصبح على خير سمير، تصبح ما عم بطلع فيه. تصبح على خير سمير، تصبح على خير سمير، تصبح على خير بسام. خلوني نام انا بيناتكم. هي بالنص. سايطة قهوة؟ أي. وهيدا احلى. خلينا نقول، خلينا نضحكهم هلا قبل وحياة الله. انا ما بشربها سايطة. منا سايطة. المهم عباس، تفضل هلا خبرني شو قصتك مع عم الحما؟ يضحك. طيب انت عبالك نعمل لك فرشة؟ عبالي تعمل لي شو؟ فرشاي بدك تعمل لي فرشاية شعر؟ هي اللي لا سلامتك. اهلين عادي. شو؟ الله يسلمك. عادل فايت، انت عم تضحك. فايت عارف عم تطلع. فايت عم بتطلع هيدا. هاي المخلوقة بالنسبة لي شو بتكون؟ مرتك. وبالنسبة لحضرتك شو بتكون؟ شو بدنا بهالحديث كله؟ أوراق ما لها لزوم كانت موجودة بالمحفظة. شو بدنا بهالحديث كله؟ مين؟ رح انا هون وامشي، بس بدي اقول لك شغلة وحدة. قول. شغلة وحدة بدي اياها تضلها بدايتك هون. انت على طول بتطلع لي بالسحبة؟ شو؟ عم تضحكي. يلا. اهلا. كثير هيدا. بدي اغلبك ده. لا ما تبلش. بدي ايوه. ايوه. بلش يطلع. لا مدام مش عزاويك، مدام، مدام مش ما تخليني فوت اقتحام. قد ما جوزك او صاحبك او خطيبك يشد فيه من هيك يتعمشق فيه حتى فيه يتعنزق، ما بيقطش. هيدا ليكي شو ضيان مدام، هيدا ما بيفنى، هيدا ما بيفنى مع العمر. مثلا ضيان بيحمل تقل، بيحمل اوزان، قد ما جوزك او خطيبك تعمشق فيه مدام، تعمشق فيه وتعنزق فيه ما بيقطش. مش معقول. بعتذر بس حلاوة كثير. طيب مش مثل الدغري هدوليك تق بطقوا، هيدا ما بيقطش. لك يا رولا بدنا نسند يا رولا. يا الله. هلا على البحر بدل ما تروحي تعملي عملية تجميل بتروحي على الترومبه بتقولي لهم انفخوا، بينفخوا بعيدك يا بال 23. مرة نخلص اليوم. اعطيته اياها على فيش memory. على فيش memory؟ شو بدنا نعمل اليوم؟ خاف خاف منك. معلم؟ نعم. بدنا نعمل العمايل انا وياكي. حياتي هلا لا، هلا زايدة كثير. شوفي عم بيتسمع حديثنا. ليك انا ما تطلع انه اكيد دايما.